يا ابو احمد اسال الله والله اكبر، يسكنك في جنان الخلد حيث ساكنه. بعدك الجود لا تقلق عن شيء وتحصر، بعدك اغمار ونعم يفعل كل زنوح. يلحقوا سياراتك ضبع الوفا ما تغير، بالاخاوة الناقة ما كان قسيت لنوح. مرثية كتب كلماتها الشاعر أبو ماجد أحمد صالح تقي الجميلي، تعزية ورثاء في وفاة المغفور له بإذن الله تعالى محمد صالح حسين محمد الجميلي، رحمة الله تغشاه وأسكنه فسح جناته. آداء أبو مارب الجميلي. مع تحيات سول استوديو طه المرادي. قال أبو ماجد إن الجو عنده تعكر، والفؤاد احترق والنفس باتت حزينة، والضم الجو في وقت الظهيرة وغدر، واكتسر خاطري والقلب يشكي آنينه، والعيون اسبلت بالدمع كالماطر امطر، والحنين داخل يهز الجبل من حنينه، والسلا شد من قلبي وغلق وسكر، شلته موجات الحزن الكبيرة راهنة، من فراق الوافي والشهم والقرن العصر، صاحب المعرفة مولى الصفات الحسنة. غاب ابو صالح المعروف بالعرف يذكر، في جمع في حياته بين الدنيا ودينه، والتزم بالوفا واخلاص في كل محضر، صادق القلب ما يحمل على حوض غنى، والكرم ميزاته من صدق نية وجوهر، والجميع يشهدوا له في القرى والمدينة. هكذا عاش عمره طول ما قد تعمر، باحترامه وقدره والعلاقة وأهمتنا، وانتقل له جوار الله الشهاد وكبر، والقدر والأجل قد حال وقته وحنا، سنة الله واحكام الأجل ما تأخر، ربنا يرحمه ينزل عليه السكينة، لكن الحمد لك يا رب تحمد وتشكر، محتسب للقدر والقلب يا رب عينه. يا ابو احمد اسال الله والله اكبر، يسكنك في جنان الخلد حيث الساكنة، بعدك الجود لا تقلق على شيء وتحصر، بعدك اغمار ونعم يفعل كل زنه، المثل قال من خلف ما مات مقهر، وانت خلفتك من شبل داخل عارنه، راية العزة عشتها معزز مقدر، وانت سلمتها بعدك ايدي امينه، يلحقوا سيرتك طبع الوفا ما تغير، بالاخاوة الناقة ما كان قسيت لنا، يجمعوا شورهم بالخير لا صابهم شر، واحترام الكبر والشور قوة وأهمتنا، لا حدا يأمن الدنيا الحقيرة ويغتر، ما يفيد أحد ماله وكثرة بانينا، من طمع فيها والدنيا فلا شك يخسر،
صاحبه والصادق والأخ سعد يامنه، والثقه مطلقه فيكم والأخلاق مصدر، بس حبيت أذكركم نصيحة ثامنة. عظم الله أجر الكل فيما تقدر، صحبته والعيال والحي كامل بدينه، الخسارة علينا كلنا حجمه أجور، من حمول الجبال الشامخة والزبينة، والهم الصبر والسلوان من قد تفكر، لأن في الصبر نعمه يا العقول الرازنة. ختمها بالنبي ما رعد الصيف زمجر، والسحابة أسبلت مزن المطر والزاننة، والسحابة أسبلت مزن المطر والزاننة.